بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع جديد بإذن الله عن الكوفيشنت فور بيندينج اللي احنا بنسميه سي بي. عندنا مثال آخر اللي هي الكيس بتاع سيمبلي سبورتد بيم عليها 2 لود كونسنتريتد لود بي التيميت في الميدل ثيرد إلا على 3 إلا على 3 إلا على 3 حسب الجدول. فإن الميد سبان سي بي الكوفيشنت في عند الميد سبان بين البريسنج ده والبريسنج ده. دلوقتي الكاميرا دي فيها 4 بريسنج بعلامة الإكس، أول السبورت وآخرها، وعند الكونسنتريتد لود. فالسي بي اللي هو في الميد سيكشن اللي هو في ال على 3 الوسطانية بيساوي 1، والسي بي في الاند سيكشنز اللي هي على الشمال وعلى اليمين 1.67. عايزين نثبت هذه العلاقة باستعمال القانون اللي هو بيقول لك سي بي بيساوي 12.5 ام ماكسيمم على 2.5 زائد 3 ام اي و4 ام بي و3 ام سي، حيث الاي والبي والسي اللي هما موجودين في الفيرست كوارتر الاي، والبي في السكند كوارتر من الليفت سبورت، اما السي في الثيرد كوارتر يعني 3/4 ال من الشمال وربع من على اليمين. بنجيب قيم البندنج مومنت ونضربها في الكوفيشنس بحيث ان البسط 12.5 ومجموع الكوفيشنس 12.5 في المقام. لو ابتدينا هنرسم البندنج مومنت، فيبقى عندنا في الرياكشن بتاع الاي قيمه البي في اليمين والبي في الشمال. البندنج مومنت دايجرام لو سمينا النقطه دي اي داش وبي داش هنلاقي ان الرياكشن بيساوي بي والبندنج مومنت بي ال على 3 بوزيتيف، ومن الناحيه الثانيه عند البي داش بي ال على 3، والخط خط مستقيم بين النقطه اي داش وبي داش، يبقى ده شكل البندنج مومنت دايجرام. هنبتدي الاول بالجزء من A الى اي داش، هنكبره ونجيبه على الشمال ونقسمه الى 4/4. السبان اللي هو كان ال على 3 تحول الى ال على 12 ال على 12 ال على 12 ال على 12 اللي هم الارباع. البي ال على 3 لما بنقسمها الى مجموعه من الارباع هيبقى المومنت عند الاي بيساوي بي ال على 12، والمومنت عند بي يساوي بي ال على 6، والمومنت عند السي بيساوي بي ال على 4 عن طريق النسبه والتناسب. نبتدي نعوض في المعادله بتاعتنا. الام ماكس ما زال بي ال على 3 ب 12.5 في بي ال على 3 ده البسط، 2.5 بي ال على 3 زائد التلاتة مضروبه في الام عند الاي اللي هي بي ال على 12، يليها 4 في الام عند البي اللي هي 4 ضرب بي ال على 6، اخر كوفيشنت اللي هو 3 في الام سي يعني 3 في بي ال على 4. هنجيب البي ال بره من البسط ونطيره مع المقام، ونبتدي ناخد عندنا ال 12.5 في 1 على 3 نحطها على لوحدها، ونوحد الجزء السفلي بتاع المقام على 12، فهنلاقي هنا 4 في 2.5 ب10، وزائد 3 زائد 2 في 4 ب8 زائد 3 في 3 ب9. هنجمع الجزء بتاع المقام يبقى 10 زائد 3 13 زائد 8 ب21 زائد 9 ب30، فأصبح عندنا 30 على 12 12 هتطلع فوق، وبالتالي عندنا 3 هتطير مع ال 12 هتبقى 4 في 12.5 ب50 على 30 يديني 1.666 أو approximately 1.67 اللي هو الجزء بتاع الانتراكشن هنا وهنا. وبما ان المنطقتين دول متماثلتين فهنتوقع ان نفس الاكسرسايز في الجزء اليمين هيطلع نفسه. تعال بقى نشوف الجزء الميدل اللي هو من اي داش لبي داش. البندنج مومنت كونستانت ومقداره بي ال على 3، فدي هتبقى اسهل. نجرب الاي والبي والسي كلهم هيساوي بي ال على 3، وبالتالي المعاملات ال 12.5 في بي ال على 3 هي نفسها 12.5 في بي ال على 3، وبي ال على 3 هيطير مع بي ال على 3 هتبقى لنا 12.5 على ال 12.5 طبيعي انها هتبقى قيمتها بتساوي الواحد، وبالتالي حققنا ان منطقة الوسط السي بي بتاعتها بتساوي 1 under 2 concentrated load اللي هم P ultimate P ultimate. نشوف موضوع تاني بإذن الله من كتاب بروفيسور سالمون. في كان في اكسبريشن قديم يستعمل
لحساب السي بي، وكانوا بيستعملوه في ال AISC سابقا، وبعض الكتب ما زالت بتستعمله، فحبيت ان انا اوريه لحضراتكم ونستعرض بيه القيم ونعمل مقارنة بين الجدولين. سي بي بيساوي 1.75% زائد 1.5% M1 على M2 زائد 0.3 M1 over M2 سكويرد، لازم يكون اقل من او يساوي 2.3. مين ال M1 و M2؟ M1 هي قيمة للمومنت عند الاند بوينت بتاع البريسنج، حيث M1 اقل من M2، يبقى M1 اللي هي smaller moment at an end of unbraced length of the member، والام 2 larger moment at the end of the unbraced length. دلوقتي لو الام 1 والام 2 الاثنين بيلفوا على بعض، يبقى اصبح الام 1 على ام 2 بوزيتيف، يعني هعتبره 2 بوزيتيف. لو الاثنين بيضادوا بعض، يعني واحد كلوك وايز وواحد انتي كلوك وايز، يبقى ام 1 ام 2 نيجاتيف، عشان هتفرق في القيم. التربيع صحيح هيخلي سواء نيجاتيف او بوزيتيف كله في الاخر بوزيتيف، لكن الكوفيشنت ام 1 ام 2 هنا مره يبقى نيجاتيف مره يبقى بوزيتيف. فبيقول where m1 is the smaller و m2 is the larger in the moment for the unpressed segment of the beam under consideration, if the rotation due to the end moment are in the opposite direction, then the m1 over m2 is negative. ادي ايه في الاوبوزيت دايركشن، واحد رايح كلوك واحد انتي كلوك، يبقى m1 m2 نيجاتيف. otherwise الحاله دي زائد بوزيتيف. اسئله خد بالك ان الكوفيشنت في حاجات بناخدها سي بي بتساوي 1 بدون حساب، زي الانبريزد كانتليفرز بيعتبرها سي بي 1، وعند السمبلي سبورتد بيم. ليه؟ قال لك لان المومنت within the unbraced segment is greater than or equal to the larger moment in the moment. M1 و M2 بصفر اللي هم الانبريزد هنا، بس هتلاقي جوه القيم بتاعت المومنت هتلاقيها دبليو التربيع على 8 في الجزء الوسطي، اذا انت هتاخد بريسنج في الميدل، وبالتالي فقال لك راح دماغك وخلي الكانتليفر والسمبلي سبورتد بيم اعتبر سي بي ايكوال تو 1، اللي هي بتناظرها في الطريقه الجديده 1 و 1.14. بناء على هذه المعادله هنقدر نرسم الدياجرام بالقيم المختلفه. اذا حطينا المحور الافقي ام1 على ام2، وفي المحور الرأسي قيمه سي بي، وحطينا الجزء البوزيتيف على الشمال والزيرو في الوسط والماينس 1 على اليمين، نشوف مع حضراتكم. وده التعريف بتاع امتى ام 1 وام 2 ده ام 1 ام 2 يبقى بوزيتيف. بنعوض في المعادله، لو القيم دي صفر هيديني 1.75 اللي هي النقطه هنا سي بي بيساوي 1.75. اذا هي بلس 1 هتطلع القيمه اكبر من 2.3، وده طبعا ما ينفعش. تعال نجرب. هنا ام 1 ام 2 بواحد 1.05، وهنا هيبقى 0.3، يبقى 1.35 زائد 75 هديك 3 وشويه. فبما انه عمل ريستريكشن ان الماكسيمم 2.3، يبقى اصبح هو ده خط الابر ديتم اللي لا يتجاوزه. الجزء بقى اللي هو ده هو مش خط مستقيم ولكنه كيرفت بس على خفيف. عند الماينس 1 دي هتبقى 0.3 زائد ال 1.75 هيبقى 2.05، والماينس 1 هتبقى ماينس 1.05، هتروحوا من الاثنين هيدي لك واحد اللي هو الجزء ده. يبقى ده الخط ايه رسمه السي بي. جاء بعد كده عمل مقارنه ما بين خد بيندنج مومنت مش يعني الريجولار شيب، وعايز يقارن بين القيم بتاعه السي بي المحسوبه بالطريقه الحديثه اللي هي 12.5 على 12 نس ام ماكس على السميشن بتاع 12.5 في المقام، والطريقه الجديده اللي احنا بنتكلم عليها اللي هي 1.75 زائد 1.25 ام 1 اوفر ام 2 زائد 3 من 10 ام 1 اوفر ام 2 سكويرد اقل من او يساوي 2.3. فقال لك لو تصورت ان انت عندك simply supported beam acted upon بuniformly distributed load، فاصبح البندنج مومنت دبليو ال تربيع على 8. فنستدعي الحاله لما يكون البريسنج في الاول والاخر، فبيديك سي بي 1.14 اللي احنا قلنا
في العلاقة القديمة 1.00. هنا استعرض القيم بناء على الطريقة الحديثة اللي هي الايكويشن 9.611، وبين الأقواس حطت القيم المحسوبة بناء على المعادلة القديمة اللي احنا لسه شارحينها. فهنستعرض حالة منهم اللي هو بيقول لك إذا أنت حاطط بريسنج في ربع الإسبان وفي الأول اللي هي الحالة بتاعة ال 1.52. 1.52 بيقول لك إيه؟ laterally braced at end and at the first quarter point bracing at points 1 and 2. يعني البريسنج محطوط هنا ومحطوط هنا، وام ماكس ام ماكس ات 2 حسب الام ماكس عند ايه؟ عند 2. اعتبر ان ام ماكس عند 2. طيب تعال نشوف نطبق، نشوف هنقدر نستنبط هذه القيم. نوع من الاكسرسايز. فرسمنا السمبلي سبورتد بيم، وخدنا الجزء اللي هو بتاع ال على 4 ده، وقلنا انه اليونيفورملي حطيت بريسنج عند دي، فبالتالي الجزء ده التوتال لود هيبقى دبليو ال، الرياكشن هي دبليو ال على 2 ودبليو ال على 2. انا اللي يهمني ان انا احسب الام ماكس عند النقطه اللي فيها البريسنج عشان اطبق القانون. وبالتالي البيندنج مومنت هنا دبليو ال على 2 في ال على 4 بقى دبليو ال تربيع على ايه؟ ال8 ماينس دبليو ال على 4 في ال على ايه؟ 8 اللي هي العلاقه دي، يديني الام دي، يديني دبليو ال تربيع على مضروب في 3 مقسوم على 32 اللي هي الجزء ده. خدت الجزء اللي هو ال على 4 ده كبرناه وهنقسمه الى 4 اقسام A و B و C و D، ونجيب قيم البندنج مومنت على الام A والام B والام C والام D. احنا جبناه. الام A هيساوي الرياكشن في المسافه دي، بما ان دي 4 تربع من ال على 4 ده، يبقى ده 1 على 16، وده 2 ال على 16، وده 3 ال على 16. يبقى هنا الام ايه بتساوي دبليو ال على 2 بس في ال على 16 ناقص شويه الايه المومنت اللي جاي من فوق اللي هو دبليو ال على 16 في ال على 32، يديني القيمه دي بتاعت الام ايه. بالنسبه للام بي دبليو ال على 2 في 2 ال على 16 اللي هي ال على 8 ناقص المومنت اللي جاي لما تحمل يونيفورم سوليد لود من ايه؟ من السبورت لغايه البي داش، المسافه دي ال على 8، يبقى دبليو ال على 8 في ال على 16 لانه الكونسنتريت لود بتاع يونيفورم لود بيعمل مومنت في نص المسافه، فيديك القيمه دي، وهكذا ام سي وام دي. تعال بقى نعوض عشان نجيب الكوفيشنت سي بي بالنسبه للجزء ده ونشوفه عرفنا نطلعه زي القيمه اللي موجوده ولا لا. عندنا 12.5 ام ماكس اللي هي دبليو ال تربيع في 3 على 32 لان البين بيزيد كده، 2.5 ام ماكس اللي هي نفس القيمه، زائد التلاتة في الام اي اللي هي 15 على 16 32، زائد 4 في الام بي اللي هي 4 في 7 على 8 في 16، زائد اخر حاجه 3 في 39 على 16 32. كل ده مضروب دبليو ال تربيع، دبليو ال تربيع، نطير الدبليو ال تربيع والدبليو ال تربيع ونروح على السلايد اللي بعدها. هنلاقي دي نفس القيمه هي موجوده، هنوحد على 32 فيبقى عندنا 12.5 في دبليو ال تربيع في 3 على 32 اهما في واحد، وحد على 32 في 16، فدي عندي 16 مضروبة في 2.5 مضروبة في 3 يديني 120، 16 في 32 يديني هنا 45، 16 في 32 هيديني هنا 16 في 7 112، واخر حاجة 3 في 39 يديني 117. جمع للمعاملات دي يبقى عندنا هنا 32 حاطين مع 32 هنا 37.5، والاجمالي ده كله 394 و16 هتطلع لفوق، فهديني ابروكسيمتلي 1.522 يعني 1.52 اللي هو القيمه اللي قال لنا عليها. سريعا هنحسب باستعمال السي بي المعامل الجديد. عندنا هنا العمليه اسهل بكتير لان الجزء ده الامبريزد
بيعتمد على الاطراف. الام 1 هنا بصفر لانه عند سبورت، والام 2 ما زالت 3 دبليو التربيع على 32. بما ان الاثنين اوبوزيت دايركشن يبقى نتوقع ان الام 1 على الام 2 بيساوي ايه؟ نيجاتيف. لكن بما ان الام 1 اقل فهي صفر، فهتطير المعامل ده والمعامل ده، هيديني 1.75. الكوفيشنت ده اللي هو محطوط بين قوسين، يبقى الكلام بتاعنا صح وعرفنا نثبت هذا الكلام. سؤال: طيب اذا عندك كونتينوس بيم وحبيت تحسبها بالطريقه دي، تحسب السي بي ازاي؟ عندك ام 1 وام 2 الاثنين اوبوزيت دايركشن، يبقى ام 1 على ام 2 بالنيجاتيف. فاذا كانت ام 1 وام 2 متساويتين، يبقى هنا هيبقى 0.3 ماينس 1 تربيع، وهنا 1.05 في ماينس 1 زي ما اتفقنا، وزائد ال 1.75 هيديني 1.75 زائد 0.3 نتيجة البوزيتيف ماينس 1.05 هديك سي بي ايكوال تو 1. هنستعرض ملخص للجزء اللي حسب ما هو موجود في الفاندامنتال انجينيرنج اكزام، في اللي هي 9.5 صفحه هنلاقي كل اللي احنا اتناقشنا فيه، اللي هي موجود في صفحه 163. ابتدى في الفاندامنتال انجينيرنج اكزام 9.5 اتكلم على الجزء الاولاني، قال لك ال ار اف دي، وان الاي 29000 كي اس اي، وان البيمز سيمتريكالي عندك جزء اللي هو فاي بيندنج في الام في منطقة اليلدنج بيساوي ام نومينال ام بي اف واي زد اكس، حيث الزد اللي هي السكشن موديلس بلاستيك سكشن موديلس عند الاكس. واتكلم لك عند اللاترال تورشنال باكلينج والثلاث مناطق اللي احنا اتكلمنا فيهم، لما يكون ال بي اقل من او يساوي ال بي، وبالتالي كان الام نومينال يساوي ام بي. The limit state of the lateral does not apply. لو ال بي بين الاثنين بالتالي هيخش، يبقى عندنا علاقة الخط المستقيم اللي احنا اتكلمنا عليها، انه ام بي ناقص 7/10 اف يلد اس اكس ضرب السي بي، حيث ان السي بي اللي هو 12.5 ام ماكس على 2.5 ام ماكس زائد 3 ام اي زائد ام بي زائد 3 ام سي. كل الكلام ده اتناقشنا فيه، وقلنا ان هو هنا الابسوليوت فاليوز في عشان تطبق في المعادلات بدون نيجاتيف. ده برضو جزء من الجدول خدت صوره منه، اللي هو الفاندامنتال انجينيرنج اكزام 9.5. ده برضو راسم الكوفيشنتس والقيم اللي احنا اتكلمنا عليها. يتبقى اخر شيء اللي هو discussion brief discussion عن الفليكشرال ثرينز. بيقول لك النومينال فليكشرال للدبليو شيب is illustrated as a function من unbraced length ال بي. the available strength is determined as phi mn، او بتحسبه ازاي؟ عشان تجيب تقارنه الالتيميت اللي انت حاسبه نتيجه الفاكتور لود اللي هو 2/10 1/6، والحالات الثانيه في حاله ال ار اف دي او ديد زائد اللايف في حاله الاي اس دي. فلما تيجي تقارن بتحسب الام نومينال تضربها في الفاي اللي هي 0.9، وهنا الام ان على اللامدا او الاوميجا اللي هي 1.67 which must equal or exceed the required strength bending moment. ده الام التيميت او الام allowable اللي انت حاسبه ام التيميت في حاله الار اف دي، والام ايه في حاله الاي اس دي respectively على التوالي. the available flexural strength الفاي والام ان is determined. السكشن اللي بيغطي البندنج مومنت هو السكشن اف في الاي اي اس سي. تيبل يوزر نوت اف 11 اوتلاين ذا سكشن، اللي هي بتجيب لك الثلاث اشكال اللي تعرضنا، الجزء المستقيم والجزء المائل والجزء الكيربت. ابتدى يتكلم على البريزد والكومباكت. بيقول لك لما يكون الفليكشرال ار بريزد بحيث ان ال بي اقل، ال بريسنج اقل من ال بلاستيك، ويكون كومباكت ان اللامدا اقل من لامدا بلاستيك،
سواء في حالة الفلانج أو في حالة الويب. Yielding must be considered in nominal strength for the member and cause of the requirements chapter F، اللي هو بيرجع يتحسب كإما nominal إن هو F yield زد X. أما في حالة الأنبريزد برضه نفس الكلام، إن ال LB أكبر من LB have flange width lambda أكبر من lambda B or have web such that lambda أكبر من lambda بلاسك، اللي هو دخل يجمع بين الحالتين. الحالة الوسطية في في اللوكال باكلينج في الفلانج والويب انه جاء في الوسط، فقال لك اذا هو مش كومباكت وانحصر ما بين لامدا، بين اللامدا اكبر من لامدا بي اكبر من لامدا بي والال باكلينج اكبر من اللامدا بي، يبقى دخل في المنطقه الوسطيه. يبقى lateral torsional buckling and elastic plastic may be considered in calculation. هيروح داخل حاسب ال LR ويجيب بقى يشوف الدنيا ماشيه ازاي، يشوف ال LB هي اكبر من ال باكلينج اكبر من LB واقل من LR ولا اكبر من LR، عشان يشوف هي المنطقه هي الخط المستقيم المايل ولا هيدخل نفسه في موضوع الكيرف. اما اذا كان نون كومباكت اور سلندر كروس سكشن، اذا كانت لامدا اكبر من لامدا بي local buckling must be considered in the calculation. Available fracture strengths for weak bending. Weak axis bending is similar to the large axis except for lateral torsion buckling and web do not apply. الفليكشر strengths في الويك axis bending اللي هو حوالين الام واي هيبقى نفس البروسيدور بتاعه السترونج اكسس بيندنج اللي هو الام اكس except for lateral torsion والويب لوكال باكلينج دو نوت ابلاي، مش هيطبق الموضوع ده. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.